بسم الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني طلبة كليات العلوم الاقتصاد والتدبير. في هذا الفيديو الجديد على قناتكم أجيت فهم الكونتا. في هذا الفيديو إن شاء الله تعالى سنتطرق إلى les 7 principes de la comptabilité générale ou bien les principes fondamentaux de la comptabilité générale. Les 7 principes هم هادو: le principe de la continuité d'exploitation, principe de la permanence des méthodes, principe d'éco-historique, principe de la spécialisation des exercices, principe de prudence et le principe de clarté, et enfin le principe de l'importance significative. غادي نشوفوا كل principe شنو كيعني من هاد البرانسيب السبعة. إذن principe de la continuité d'exploitation. L'entreprise enregistre ses opérations et établit ses états de synthèse dans la perspective d'une poursuite normale de ses activités. شنو كتعني هاد البرانسيب هذا؟ شنو كيعني؟ ان لونتربريز كتسجل لي زوبيراسيون في لا دات ديالها، يعني تيكون واحد الاستمراريه في لي زوبيراسيون. ماشي مثلا غادي نسجلو في الجورنال، مثلا الا خدينا الجورنال غادي نسجلو لوبيراسيون ديال شهر واحد ونتسناو نسجلو ديال شهر 3 نعاودو نرجعو ديال شهر 2. نو، خص تكون لا كونتينيتي، يعني التتابع والاستمراريه ديال l'enregistrement ديال لي زوبيراسيون. اي اوسي لي زيتا دو سانتيز خصهم يكونوا مثلا في لا فان ديال ليكزيرسيس كونطابل ديال لونتربريز. اوكي. Le principe de la permanence des méthodes. L'entreprise est censée d'établir ses états de synthèse appliquant les mêmes méthodes d'évaluation et de présentation d'un exercice à l'autre. في هذا البرانسيب هذا لونتربريز هي مجبرة باش تبقى تدير نفس لي ميثود، يعني محافظة على نفس لي ميثود دو كالكول و ديفالياسيون ديال لي بريزونطاسيون. مثلا نفس البرانسيب لا ميثود ديال البريزونطاسيون ديال البيلون دي سي بي سي، مثلا ديال ليفالياسيون مثلا ديال تيفيا خصها تكون عندها نفس لا ميثود تبقى محافظة عليها. اوكي، ماشي في التيفيا بوحدها، يعني في جميع لي ميثود اللي كتستعملهم لونتربريز في ليتا دو سانتيز ديالها. Principe d'éco-historique. Principe d'éco-historique. L'élément d'actif du bilan reste inscrit en comptabilité à leur valeur d'entrée exprimée en dirhams courants à la date d'acquisition. فهذا البرانسيب هذا لونتربريز مجبرة بالخصوص، يعني هادو هما اللي كيبقاو البيلون بيان لاكتيف دو بيلون، هما اللي كيبقاو يعني دائمين. شرات واحد التيغان اوكي، شراتو ب5 مليون درهم، مثلا شراتو ب5 مليون درهم في 2017. هذاك لو تيغان كيساوي دابا ولا في 2018 كيساوي 500 مليون درهم. في البيلون ديال لونتربريز خص هذاك التيغان يبقى ب5 مليون درهم، ما خصوش يتبدل. واخا ترتفع القيمه ديالو او تنخفض كتبقى، يعني تيبقى بداك لو مونطون باش تشرى اول مره. اوكي، مثلا شرات واحد لورديناتور ماتيريال انفورماتيك، شرات هذا لورديناتور ب 2000 درهم، ب 20000 درهم. دابا الا بغات تبيعو غتبيعو ب 2000 درهم، نقصات القيمه ديالو.
اوكي. ولكن في لو بيلون ديالها خصو يبقى ب20,000 درهم. يعني لا فالور تتبقى هي نفسها في البيلون، لا فالور دونطري ديال لي زيموبيليزاسيون كتبقى هي نفسها. Principe de spécialisation des exercices. La vie de l'entreprise est constituée d'exercices comptables de 12 mois. Chaque exercice est indépendant de l'autre. De ce fait, les charges et les produits doivent être rattachés à l'exercice qui lui concerne effectivement à celui-là seulement. هنا l'entreprise الحياة ديالها مرتبطة يعني بديزيكزيرسيس، هي متكونة من ديزيكزيرسيس كونطابل. فهم هاد لي زيكزيرسيس كونطابل فيهم 12 موا، يعني بحال العام. هنا كملاحظة ممكن لونتربريز ما يبداش عندها ليكزيرسيس في جونفي، ممكن يكون تيبدا في اكتوبر، ممكن يكون تيبدا في افريل، المهم ماشي بالضرورة. اوكي. المهم فيه 12 موا، وكل اكزيرسيس تيكون مستقل على الاخر ديالو بالارباح والخساره ديالو. مفهوم؟ بالخصوص في لي شارج اي لي برودوي، في لي شارج اي لي برودوي، لي شارج ديال كل اكزيرسيس تتبقى ليه. مفهوم؟ وهذه غتشوفوها ان شاء الله تعالى في اس 2، يعني في السيمستر الثانيه، وبيان في دوزيام باكالوريا الا كنتو الطلبه ديال الباكالوريا غتشوفوها في دوزيام باك في لا ريغولاريزاسيون دي كونت دي برودوي دي شارج. مثلا عندنا واحد الاسيرونس خلصناها فيها عام في شهر 10 وهي فيها عام، يعني 3 موا ديال هاد العام و 9 موا ديال العام الاخر. دونك خص لي شارج ديال هاد العام يتحسبوا على هاد العام، وديال العام الجاي غيتحسبوا على العام الجاي. هذه كنديروها بواحد العمليه تتسمى الريغولاريزاسيون دي كونت دي برودوي اي دي شارج، غادي تشوفوها ان شاء الله تعالى من بعد. مفهوم؟ يعني كل اكزرسيس تتكون عنده واحد سبيسياليتي ديالو، يعني تيكون متخصص. لي شارج ديال هاد العام بوحدهم وديال العام الاخر بوحدهم. اي اوسي لي برودوي. لو برينسيپ الخامس، برينسيپ دو بريدونس. Au terme de ce principe, les produits ne sont pris en compte que s'ils sont définitivement acquis à l'entreprise, et les charges sont comptabilisées dès lors qu'elles sont probables. بمعنى أن les produits l'entreprise ما كتسجلهمش في لا كونتابيليتي حتى فعلا يكونوا. حتى مثلا ما غاديش نقولوا راه واحد الكليون احمد قال لنا غادي يشري عندنا 9000 درهم ونسجلوه، نو. ولا ها جا زارنا قال لك اودي ممكن غادي نشري عندكم ونسجلوها في لا كونتابيليتي، نو. حتى يشري عندنا، حتى يكون الفونت، ديك الساعه غنديروا فونت دي برودوي فينو بيان فونت دي مارشانديز. اوكي. ما كاينش، ما كنسجلوا حتى حاجه، يعني الحاجه الا ما وقعاتش ما نسجلوهاش. وبالنسبه لي شارج مباشره اننا نتوقعوا ان هذوك لي شارج غادي يتزادوا علينا، كنسجلوهم في لا كونطابيليتي، تنسجلوهم في لا كونطابيليتي. Les charges sont comptabilisées dès lors qu'elles sont probables. Ok. Le principe de la clarté. Les opérations et les informations doivent être inscrites dans les comptes et sans compensation entre elles. Et non, les opérations. مثلا le 4/1/2018 l'entreprise ATLC réalisait les deux opérations suivantes. يعني في la même date. Achat de marchandises ب50 par chèque bancaire. Vente de marchandises ب50 par chèque bancaire. اللي صحيح هو اننا غنديروا هذا الشكل هذا في 4/1/2018 غنديروا في الدي بي اش د مارشانديز وفي الكريدي بانك ب50 50. اوكي. هنا 50 دابا تبان في الاخير. وفي في لا ميم دات غادي نعاودو لا بانك فونت مارشانديز 50
50. اوكي، هذه هي اللي صحيحه. واللي خاطئه هو غادي نقولوا اجي عندنا هنا لا بنك في الديبي وهنا في الكريدي، وعندنا في نفس النهار غادي نحيدو. عندنا هنا لا بنك في الديبي وهنا في الكريدي، وعندنا نفس النهار غادي نحيدوهم ونديرو اشاد مارشانديز فوند مارشانديز ونديرو 50-50. نو، هاد الكتابة هادي خاطئة، هاد الكتابة خاطئة. خصنا نحافظوا على هادو، كل اوبيراسيون تكون بوحدها. هادي هو هاد البرانسيب هذا. Le principe de l'importance significative. Conformément à ce principe, les états de synthèse doivent révéler tous les éléments de l'importance peut effectuer les évaluations et les décisions. Ces états ne doivent faire apparaître que les informations importantes significatives, c'est-à-dire celles qui sont susceptibles d'influencer les opinions que les lecteurs peuvent avoir sur le patrimoine, la situation financière et les résultats de l'entreprise. هنا شنو كنسجلوا في لا كونطابيليتي؟ داكشي اللي مهم. لي زيتا دو سانتيز تيكون فيها المهم، ماشي كنجيو نديروا اي حاجه في البيلون. نو، كنديروا داكشي اللي مهم، يعني شي حاجه اللي داخلين فيها الفلوس وخارجين الفلوس. ماشي مثلا جا عندنا كيف ما قلت لكم قبيله، جا عندنا كليون اعطانا وعد انه غادي يشري لينا، نسجلوها وندخلوها في لي زيتا دو سانتيز. نو، خص داكشي اللي واقع، داكشي اللي مثلا فاش غادي يشوفوا دوك اللي مرتبطين بلونتربريز اللي هما لي فورنيسور لي كليون لي سالاريي ليطا الدوله بنفسها لي زاكسيونير لي زومبرانتور يعني شنو غنقول لي سوسيتي دو فينانسمون. هادو فاش غادي يشوفوا داكشي ديال لونتربريز خصهم يعني ديك القراءة المالية بهذا المعنى هذا. لونتربريز خاصها تكون واضحة من خلال لا كونطابيليتي. ما تنديروش فيها شفنا واحد الكليون جا عندنا كليون، لا داكشي ما تيدخلش. اللي كيدخل هو داكشي اللي وقع، ولا في لي شارج داكشي اللي بروبابل يوقع. مفهوم؟ اذا كان هذا واحد التوضيح بالنسبه لي برينسيپ او بيان لي سات برينسيپ دو لا كونطابيليتي، هما لي برينسيپ فوندامونتو. الا شديتو هاد لي برينسيپ هادو غادي تسهل عليكم الكونطاب بواحد 50%. نتمنى من الله تعالى انه يوفقكم، خصوصا انكم الان في المرحله ديال لي زيكزامان، في هذه الفتره هذه ديال لي زيكزامان فاش نسجل هذا الفيديو. الله يوفق الجميع ومسيره موفقه، وتنتمنى لكم النجاح جميعا. والى فيديو اخر ان شاء الله تعالى، دمتم بخير والى اللقاء.